President. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. هذه البلايص فين كنديرو الأعلاف، كنديرو الذرة، نديرو كلشي. دابا بحال هذا باقي عامر، يا كنديرو الشمندار، كنديرو الأعلاف. ها انتم كيف كتشوفوا هنايا مثلا، هذا هو كيف كتلاحظوا، هذا تسمى عامر، وكنزولو شوية بشوية باش كنخلطوه مع الأعلاف. وهذا عاوتاني كذلك. غنقربكم كاع الموقع. هذا قديم شي شوية، العام الاخر، يعني عنده واحد العام وشي حاجة. كيف كتلاحظوا هنا انا مخلط، كاين التبن والربيع والفاصه وش كيقولوا والشعير مطحون. المهم بزاف ديال الحوايج كيف كتلاحظوا هنايا. هادي كنخليوها، بعد كنجيو ملي كنبغيو نعلفو بهم كنخلطو كلشي. غنجيبو عاوتاني هنايا الذرة، هي هادي عاوتاني. ها انتم كيف كتلاحظوا هنايا. من بعد كتولي بحال الاخرى. هادي دابا هادي الذرة بوحدها، الذرة مطحونه، ومن بعد كنخلطوها مع الاخر، مع التبن والربيع والفاصه والشمندار والبطاطا والى اخره. فحنا عندنا هادو هما عندنا البلايص كيفين كنخبعوهم. هادي دابا هادي باقي عامرة ما محادياش، هادي شوية واحد 30% تكلت، هادي باقي بحرا بديناها، وجوج الاخرين راه تقاضاو راه لتحت، وحده ديال التبن هذاك درنا فيها التبن مدور والى اخره. هذه هي فين كنديروا الاعلاف. كنديروا غير واحد الحديد هو هذا في النص، ونديروا الاخرى كلها سيمة، ونخليو فين كيتجرى المياه. عندهم كيف كتشوفوا هنايا ملي كيوقع هذيك كيتعصر وكيخرج، يعني باش ما يوسخش الطبيعة. هذا هو اللي كاين. عندنا 8 ديال البلايص كنديروا فيهم هذا الشيء، خصوصا اللي كنديروا بزاف يعني في هاد البلايص هو الذرة مطحونه والتبن مطحون مع البطاطا والشمندر. وكنديروا حتى الشمندر غير هو بوحدو، الشمندر كنديروه ثاني بوحدو. هذه هي يعني البلاصة فين كنديروا هادشي وكنغطيوه وصافي، ما كيوقع له حتى شي حاجة. ومرحبا، اهلا وسهلا، وما تنسوناش بالدعم، like، abonner، وفضلا وليس امرا، وديرها في سبيل الله وخليها. يلا حنا غنزيدو نشوفوا البقار ان شاء الله. انتم دابا كيف كتلاحظوا هذا هما الهريد نتاعنا هنايا، كنديروا التبن، الهريد ديال التبن، يعني خير موجود. تلاحظوا الهريد ديال التبن. عندنا الالات اللي كنزلوها هنايا بزاف. كيف كتلاحظوا هذا هو الهري ديالنا، هري كبير بزاف، يعني دير فيه اي حاجة. وهذا هما التبن كيف كتلاحظوا هنا، التبن هذا هو التبن، الباكات ديال التبن كباري. عندنا بزاف د الانواع ديال التبن، عندنا الباكات ديال التبن، وعندنا هذوك اللي كنديروهم بالميكا كنخليهم على برا. هذا مثلا هنايا لهيه، هذا من داك الخضر لهيه، هذوك الباكات ديال التبن ديال حتى هما تبن، ولكن مدورين بالميكا والى اخره، يعني ما عندنا حتى مشكل. الماء ما يتعش عليه، الشتا ما يضروش ولا البرد ولا شي حاجة، ما كاين حتى شي مشكل. وهذا هنايا مدرق من الشتا ومدرق من كل شيء. وعندنا يعني اللي كنجوه كاملين ديال التبن كنزلوه هنايا. عندنا بزاف ديال الاماكن اللي كنخبعوا فيها التبن. عندنا ونيت، عندنا بزاف ديال الكراجات ديال الهريات، ماشي واحد ولا جوج ولا، عندنا بزاف. هانتم كيف كتلاحظوا هنايا هذا ديال عندنا الهري كبارين بزاف، عندنا 9 منهم هاد الهريات، هاد انواع الكبارين، يعني ما شاء الله. والف مرحبا. انتم كيف كتلاحظوا هنايا البقر ما كاينش دابا في هاد الساعة هادي، خرجناهم، باقي لنا غير شي حاجة هنايا. ها دابا كنظفوا هنايا البلاصة ديال الماكلة، هذا بدلنا لهم هادشي. والتبن فين كينعسوا راه ليه، وعندنا غير هاد جوج هنايا في هاد البلاصة هادي، هما هادو، ها واحد 4، هم جوج كياكلوا. هذه هي العلف اللي كياكلوه، العلف موجود ومازال ناعسين صافي كيتسمى. هادو غير ال terrain، يعني terrain okay كيرعاو، يعني كيتي العلف وما شاء الله. هادو ديال اللحوم ان شاء الله، هادو كاملين ديال اللحوم. وحتى هاد البلاصة ديالهم حتى هي غادي تعاود تنقى ويرجعوا لبلاصه اخرى ما شاء الله. يلا كنتمنوا لكم يكون عجب لكم هذا الفيديو ان شاء الله. الى فرصة قادمة. هذا هو التبن ديالنا حنايا، هذا هو التبن، هذا التبن الاخر كذلك اللي بالميكا باش ما كيضروش الشتاء. هذا دابا بحال هذا كنحاولوا ما امكن كنديروه على ما ينعسوا، يعني كيكون تعطل بزاف واحد عام ولا عام ونص ولا هذيك وصافي ما كيبقاش صالح للاكل، وكنديروه للفراش ديالهم. وهذا هو الغبار، هذا هو الغبار، يعني باقي فيه ماء هذيك، ولكن كنحيدوه كنديروه غبار. يلا الى فرصة قادمة ان شاء الله ونتلاقاو، ونتمنى يعجب لكم هذا الفيديو ان شاء الله. يلا بالسلامة.